ولادها وقت الضيق زي الجبال بتسد. انا نفسي اسال سؤال وتجاوب بس بجد، نفسك تكون يوم شهيد؟ نفسك تكون يوم شهيد عن نفسي مليون وبالنيابه عن كل مصري ويزيد، كل اللي سبقونا لجنه الرحمن وقبل مصر صورتها وحافظوا على الاوطان كانوا بني، بس خلاص بقوا في الرفيق الاعلى. يا فرحه الشهداء شافوا مصر احلى واحلى، على مدار التاريخ بلدنا بتقدم اعز ما تملك زينه شبابها ولادها، وبيها نتمسك قالها شهدنا في يوم ما فيهاش تردد وخوف ولا عتاب ولا لوم، خد عمر كل يهون بس البلد بتقوم. شايف قصاد اليوم، شايف انا ابطال بتنصر المظلوم، بتشوف بعين الحق لما وطننا تهز وقفوا وقالوا لا مش مصر دي اللي تموت، دفعوا الثمن اضعاف لاجل البلد دي تعيش. كل اللي قالوا ضعاف والجيش ده ما بيحميش كان وهمهم كذاب، رجاله وقفت اسود في وش كل جبال، هنا وهناك على الحدود موجود في كل مكان. ولد ابن مصر اصيل معجون بميه نيل، ما تهزهوش احزان، احنا على الطريق ماشيين وهنكمل كل ثقة في الله. طول ما انتوا هنا واقفين بتحموا ناس عايشين ولا تنسوا ناس ماتوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والآن حان وقت الرحيل.